ميكرو فريد مع انفاس كما العاده. خرجنا الشوارعيه الضربيه باش نسولوا الناس، وهاد الخطره غنسولوا النساء واش يقدروا يعيشوا بلا راجل، ونسولوا كذلك الرجال واش يقدروا يعيشوا بلا امراه. لا بغيتوا تعرفوا الاجابه خليكم معنا بكل التواضع. واش تقدر تعيش بلا امراه انت كراجل؟ لا، بالنسبه لي انا كراجل يعني مايمكنش لي نعيش بدون زوجه، وخاصه في هذه الحياه هذه. والانسان انا بعدا كندوي على راسي وفي السن ديالي، لان وصلت لواحد السن اللي انا يمكن محتاج ليه المراه اكثر من اي دليل، لان الاولاد اللي عندي كبروا وتزوجوا ومشوا، كل واحد مشى معالو في الاخر لقيتها غير هي، يعني هي اللي لقيتها المراه هي اللي معك، هي اللي لقيت معايا مسكينه، هي اللي تقابلني، هي اللي الدواء مثلا اللي احتاجيته ولا شي حاجه. فما يمكنش نعيش بدون المراه يعني الصراحه هي هذه. رسالة منك ليها لهذ المرأة؟ فعلا هذوك هي اللي باغي نوصل لها دابا، كنقول لها مراتي الله يجازيك بخير، الله يصاوب لك وسمحي لي راه تكرفست عليك. ورسالة للعيالات كاملين؟ العيالات اش كنقول لهم؟ كيخص الصبر كيف ما كان الحال، كيخص شوية الصبر، لأن الحياة راه صعيبة على الجميع، وإلا ما كان الصبر ما يكون والو. الشباب بخير؟ لا بس الحمد لله بخير. بالنسبة لك أنت كشاب تقدر تعيش بلا مرأة؟ لا أستاذ لا. وعلاش؟ حيت المرأة فيها الأم ديالي أخت ديالي فيها كل شيء، فهمتي؟ ياك سمعتي أختي نحترم المرأة هي الأولى بكل تواضع. بكل تواضع. وشي رسالة للمرأة؟ تحية للمرأة. تحية. أنت كمرأة واش تقدري تعيشي بلا راجل؟ لا. وعلاش؟ أولا الراجل فيه الأب ديالي، الأخ ديالي، الإبن ديالي، الزوج ديالي. هذه في حالة إلا كنت متزوجة، أما إلا كنت ديال نفسي راه الأب ديالي والأخ كيكملوا المجتمع، والمرأة تاعي نصف المجتمع، يعني ما يمكنش غادي نعيش بوحدي. يعني ما تقدريش تعيشي بلا راجل؟ لا. بكل تواضع. وحنا كبرنا بنات الرجال ووسط الرجال، ما يمكنش نعيشوا بلا يعني بوحدنا. الراجل راه كيبقى هو السند، هو الظهر، هو كيعطيك الامان في المحيط العائلي ديالك، المحيط الخارجي كيدعمك نفسيا معنويا، كيساعدك ماديا بزاف الحوايج. المرأة ديما كتبقى ولو كانت توصل اي مرحله في حياتها ولا اي درجه كتبقى انسانه ضعيفه، الراجل هو اللي كيقويها. بالنسبه ليا انايا تربيت بنت الرجال ووسط محيط عائلي فيه الرجال، ما نقدرش نعيش بلا راجل. بلا راجل يعني ماشي في يعني في الحياه الشخصيه ديالي، ولكن كالعائليه ومن يكون عندي الزوج ديالي ما نقدرش نعيش بلا بيه صراحه. واش تقدري تعيشي بلا راجل؟ وانا ديجا عايشه بلا راجل. ديما عايشه بلا راجل؟ مش حال هذه بزاف. صافي مشى بحالاته. وي. بكل تواضع. صيفتي ولا مشى هو؟ المهم ما تفاهمناش وكل واحد مشى طريقه. ولكن واخا هكاك ما تقدريش تعيشي بلا راجل. راه ماشي الراجل هو راجلك، راجل اللي راه فيه باك خوك. دابا ما باقي عندي واحد. خويا واحد اللي باقي شويه مي باس، مشى الوالد مشى. الله يرحمه. خوك اللي باقي عندك؟ واحد. وتهلاي فيه بكل تواضع. معلومة. تحياتي. صافي. صافي تحياتي. ساليتي معايا؟ ساليتي معاك. باقي شي راجل اخر في حياتك قولي لينا. نو ما كاينش. واحد اللي كان صيفتي. بكل تواضع. تحياتي. في الحقيقة حتى وحدة ما تقدرش تعيش بلا راجل. لا. وعلاش؟ الحقيقة راجل فيه با، فيه خويا، فيه راجلي في المستقبل، وفي الحقيقة اوني كومبليمونتيغ، عايشين مع بعضياتنا، واحد كيكمل الاخر، واحد كيعطي لهداك الشيء الاخر اللي ناقصه. سو الراجل ما يقدرش يعيش بلا مرا حيت فيها بزاف الحوايج اللي هما ناقصينه، والمرا حتى هي بدورها ما تقدرش تعيش بلا راجل حيت في حيت عندها بزاف الحوايج ناقصينها، والراجل هما اللي كيكملوا. انت دابا كتعطي داك الشيء هو كيعطيك داك الشيء بكل تواضع. سي كومبليت. لا ما نقدرش نعيش بلا مرا. وعلاش؟ المرا هي كل شيء صاحبي، المرا هي المجتمع، شكون غادي يصب لك؟ شكون غادي يكون على الاقل يكون عندك شي مشكله كتواسيك؟ بزاف الحوايج بزاف. المراه اللي خطا عندنا العيال، وشكون اللي والدنا؟ والدنا راه مراه، خواتاتنا عيالات، ولا اللي خطا عندنا العيالات. انا عندي خواتاتي حنا نعلى الرجال، الراجل ما يعقلش عليك، ولكن المراه حنينه، المراه كتبقى ديما ام اخت كل شيء. اللي خطاهم علينا صراحه. تحيه يعني للمراه المغربيه. تحيه للمراه المغربيه. تحيه للمراه المغربيه، الشاف الله يعاونك. وتحيه للرجل المغربي. تحيه للرجل المغربي، الرجل المغربي غيبقى ديما راجل، ولكن المراه كتكملوا بكل تواضع. كل تواضع، المراه كتكمل الراجل، اذا كان الراجل كاع دعدع كتوقفوا. بالنسبه لك انت واش تقدر تعيش بلا مراه؟
وبالنسبه لي انا ما يمكنش تعيش بلا مراه، حيت المراه راه فيها الاب ديالك فيها الام ديالك. المراه فيها الاب ديالك فيها الاب ديالك فيها الام ديالك فيها الصديق ديالك فيها الصديقه ديالك فيها جميع، حيت المراه ديالك كتجمعك مع بزاف ديال الحوايج، والدين ديالك راه تيقول لك كمل دينك، يعني كمل دينك هو تزوج بكل تواضع. بكل تواضع، ما كاينش حيت المراه بينا باش عايشه وحنا بالمراه باش عايشين. تحياتي.